السلام عليكم واهلا بيكم في قناه حكايات البحار. النهارده هتكلم عن اغرب 5 قنوات على اليوتيوب، وبعد ما عجبكم الجزء الاول وعجب ناس كتير حبيت اعمل الجزء الثاني ويكون فعلا غريب جدا جدا. ولو حبيت تشوف الجزء الاول هسيبه لك تحت في الديسكريبشن او صندوق الوصف، وهتلاقيه برضه في الاي اللي هتظهر لك فوق. قبل بدايه الفيديو ما تنساش تدوس لايك للفيديو وتشترك في القناه وتفعل زر الجرس علشان يجيلك اشعار بكل جديد بقدمه. ويلا نبدا الفيديو. اول قناه معانا باسم ثقب الذاكره، اتفتحت في سنه 2014. القناه دي فيها 246 فيديو غريب جدا، وفي اول فيديو هتسمع موسيقى عاديه جدا ولقطات فيديو متحركه، وقبل نهايه الفيديو هتلاقي حاجات مريبه بشكل فظيع بتحصل. But he won't go to sleep for someone he doesn't know. زي ما انت شفت كده بالظبط، شيء غريب وملوش تفسير، والفيديوهات كلها بتبقى ماشيه بنفس الشكل ده. ونصيحه لو هتبحث عن القناه وهتتفرج عليها افتكر اني قلت لك بلاش، لان حرفيا هتتعب نفسيا وهيجيلك كوابيس. في قصص رعب زي اللي بيحكيها احمد يونس بتبقى احيانا من وحي الخيال، او بالعربي كده قصص مش حقيقيه. لكن تاني قناه اللي هتكلم عنها دلوقتي كل القصص اللي بتحكيها حقيقيه 100%. القناه دي باسم قليل من المخاوف، اتفتحت في سنه 2009، وفي الوقت ده كانت عامله ضجه كبيره. وده جزء من القصص اللي بتحكيها وهيبقى جزء بسيط علشان في موسيقى موجوده في الفيديو عليها كوبي رايت. It seems like a nightmare. You're the parent of a 6-year-old boy. He's friendly and outgoing and active. Recently he's been sick with strep throat, but in the last couple of days he's been feeling better. From what you can gather, he's terrified of something crawling into his nose and his ears and his mouth and his eyes. He's afraid to leave his room and his fits become more violent. Eventually he has to be hospitalized. It's called pediatric autoimmune neuropsychiatric disorder associated with strep, and it's able to cause severe symptoms of OCD in children. But when he did, he couldn't stand to be around any reflective surface. سردها للقصه وتفاعلها معاها حلو جدا وفي نفس الوقت مخيف. تالت قناه باسم ديفيد فيرس، وديفيد فيرس ده رسام رسوم متحركه، وكل افكاره غريبه ومرعبه وملهاش اي فكره. في ناس كتير بتقول ان هو سيء السمعه في اليوتيوب بسبب رسوماته الغريبه، ومش غريبه وبس، لا اغلبيه فيديوهاته مقرفه جدا. Prepare for the incoming horde of customers here at Cumberdale, so I'm placing you. Thief! Common thief! Wait, I have some reserve stock. رابع قناه باسم بنجامين بينيت، والشخص ده غريب جدا ومثير للجدل. فيديوهاته كلها عباره عن ان هو بيفتح بث مباشر وبيقعد قدام الكاميرا بال4 ساعات وبيفضل مبتسم بشكل مخيف ومش بيتحرك من مكانه خالص. والمشكله ان هو بقاله 8 سنين بيقدم نفس الفيديوهات وبنفس الوقت، وعنده 322 فيديو وكل الفيديوهات 4 ساعات. والموضوع بصراحه صار فضولي جدا وحبيت اعرف حاجات عنه اكتر، ولقيت ان هو فاتح قناه تانية من 4 شهور تقريبا، والمحتوى اللي بيقدمه فلوجات عن اماكن في الغابه. بس المشكله برضو ان مده الفيديو بتوصل ل4 ساعات ومش بينزل عن كده، غير بس 3 فيديوهات عنده مدتهم 3 ساعات وشويه. الفكره ان الناس دلوقتي لما بيقعدوا ساعه او ساعتين ما بيعملوش حاجه بيحس بالملل بسرعه جدا. لكن بصراحه الشخص ده غريب جدا ومثير للفضول. خامس قناه وهي اغرب قناه موجوده على اليوتيوب من سنه 2014، والفيديوهات اللي موجوده في القناه فيها شفرات كتير جدا وصعب تفكيكها، وغير ان ظهر ناس متعذبين ومتشوهين في فيديو بعنوان كود مكون من ارقام. والكود ده اتحول لحروف للغه الاسبانيه وطلع عنوان الفيديو الموت. وغير برضه ظهور شعار الماسونيه بشكل واضح جدا. والفيديو اتصور في بولندا في نوفمبر سنه 2013، وادعى شخص اسمه باركر وارنر رايت ان هو اللي عمل الفيديو، وقال المقصود من الفيديو انه يكون مشروع فني، وفعلا عمل فيديو تكمله لطبيب الطاعون طبق الاصل.
وبس كده، وبكده نبقى وصلنا لنهاية الفيديو. طبعا لو عجبك الفيديو ما تنساش تدوس لايك الفيديو وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس. وسلام يا ابطالي. Here we go.